بدها بدها. شوية زيت عليهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الله يعطيكم العافية. شو أبو عدنان؟ سلام عليكم، الله يعطيكم العافية يا رب. الله يعافيك. شو بدك طعمينا اليوم؟ اليوم بإذن الله أكلة يمنية. يا سلام. ما حننسى كمان أهل اليمن، تحية كبيرة لأهل اليمن. الله أكبر. شو اسمها الأكلة؟ مكتوم. مكتوم، يا سلام. اكتم. شو هون عملنا خلطة بهارات؟ هون لومي. لومي. وفلفل أسود. كزبرة. كزبرة كمان. وقرفة. وقرفة. جوز الطيب. وقرنفل. وقرنفل. يعني شوي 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 وحطهم وطحنهم، وزنجبيل وماجي وبودرة ثوم وبودرة بصل. هلا هدول البياض رح يتبل فيهم الدجاجات اول شيء. هاي الدجاجات مقطعهم ومغسلهم ونقعهم بالخل والملح. هلا هون عنا ليه خروف. احلى شيء الكفوف تبعاتك، واحد ابيض وواحد اسود. عجبتني سر المصلحة. حلو والله. كيلو بصل مقطعهم هيك مربعات وعم عم بيكرملهم بدون زيت، حط لهم شوية زيت. ايوه. هلا عم بنكب زيت وهو عم يحرك. هلا بتكرملوا بس لحتى يصير لونهم بني، يعني محروق الا شوي. وهون الدجاجات بدون تحريك لحتى يتشمعوا. هلا تكرمل البصل وحطينا شو حطينا؟ حطينا راس توم ومعلقتين بهارات ومشان يتكرمل ويطلع لونه مكرمل، يعني يطلع لون الرز غامق. ولا بس يخلصوا الدجاجات هون بنشيلهم وبنحطهم على شو اسمه، على هدول مشان ياخذوا من نكهة البصل ونكهة الثوم والبهارات. عندنا دجاج مع البصل. هلا شو؟ معلقة ملح. معلقة ملح. عندنا هون مي سخنة. ايوه. حتى فوق الدجاج. هلا هيك حسبت انت للكيلو، كيلو 350 لكل كيلو رز، رز منقوع ساعة طبعا. حط له شوية زيت. غلت النصبة. تفضل الرزات، يلا بسم الله. شايف لون الرز شلون صار لونه بني؟ المرقة يعني. هلا بيطلع لونه غامق شوي، ممتاز، هذا اللي بدنا اياه يعني، لحتى يتنشف شوي يغب مياته بنغطيه. حطينا لكل كيلو رز معلقة ملح، معلقة طعام يعني مو مقوبعة. بسم الله. هلا هون بدك تعمل لنا انت الصلصه اللي هو الدقوس. دقوس اللي هو اللي بيقولوا له الشتني او المعبوش. عندنا هون كيلو بصل، كيلو بندورة. ايوه. وفليفله نص كيلو اخضر ونص كيلو احمر. نص كيلو احمر. طبعا راس ثوم. راس ثوم. وراح تحط لهم شوية بابريكا. شوية بابريكا ومعلقة ملح. واضربهم على الخلاط بس، ومعلقة ملح. يا سلام عليك. هاي اطيب اي اطيب صلصه او صوص جنب الرز فعلا. بدنا نقلبهم. بسم الله. شايف لون الرز معلمي؟ ما شاء الله. هذا اللون اللي بدنا اياه. بني بني. بني بني. شوية زيت عليهم. ايوه. بسم الله. اكتم. صار اسمه مكتوم. هذا هو. بسم الله. طبختنا جاهزة؟ جاهزة. شوف معلش هيك. scoop scoop معلم scoop. بسم الله. دقوس. دقوس. بدها بدها رائعة والله. والله شلون؟ والله ذهب. شو هذا؟ والله ذهب. ما شاء الله رائعة. شوف شوف.